فالمهم الفراغ سم قاتل. بيجي مع الفراغ أن تتوفر الأشياء التي بها نحقق كل المرادات. مثل شو؟ مثل مصاري، عم يتحقق له مصاري، شو بده عم يأمن مصاري؟ في واحد ما بيتأمن له، شو بيعمل؟ بيسرق. ليش عم يسرق مصاري؟ عم يسرق المصاري مشان يفعل الحرام، لأنه المصاري المسروقة بكل تأكيد ما رح تعينه على طاعة الله، ولو أنه أنفق منها لله تعالى. شو حكمها؟ حرام، حرام لا تقبل. امرأة اجت لعند شيخ عم تقول له انه شافت الناس عم تتصدق كذا، بس هي ما معها، وقامت راحت والعياذ بالله عملت الحرام وتصدقت. شو قال لها الشيخ؟ قال لها ليتك لم تزني ولم تتصدقي، الله لا يعطيك عافية، وقعتي بالحرام وصدقتك غير مقبولة. وهكذا الذي يسرق وقع بالحرام وصدقته غير مقبولة، وبقية المال اللي سرقه وين؟ أنفقه على الحرام. وإذا اشترى صندويشة هالقد صغيرة 3-4 لقام، مثل صندويشة أبو عبده تبع الشاورما، تبقى 3-4 لقام، بنقول له وكل، مو نحن، النبي عليه الصلاة والسلام بيقول له وكل جلد نبت من حرام فالنار أولى به. وكل جلد نبت من حرام فالنار أولى به. وخذوها قاعدة أحبابي، خذوها قاعدة: الذي يجد في نفسه تثاقلا عن طاعة الله وكسلا على الصلاة فليعلم أنه آكل للحرام. أبدا. يلي بيشوف بنفسه تثاقل وكسل على الطاعة وعلى الصلاة وعلى العبادة يعرف بأنه آكل حرام، يرجع يراجع حساباته. واليوم ما أكثر أوجه أكل الحرام والعياذ بالله. وكان سيدنا الله يرضى عنه شو يحكي لنا، وحكيت لكم هذا بالخطب وحكيت لكم اياه بالدروس، لو انه موظف دوامه امتى بيبدأ؟ دوام الوظيفة الساعة 8. امتى بينتهي؟ الساعة 3:30. من الساعة 8 للساعة 3:30 بده يفوت ويقعد بقفا مكتبه ويشتغل بشغله. لو دخل إلى مكتبه الساعة 8 ودقيقة، هي الدقيقة بياكل ثمنها حراما، وطلع 3:29 دقيقة، فهو بيكون لعب على الدولة بدقيقتين وأكل من مال الشعب بمقدار الدقيقتين، فبيكون أكل حراما بمقدار هالدقيقتين. مين عم بيحس بهالشغلة هي؟ مين؟ شو صاير بحال الموظفين؟ بينزل على الوظيفة الساعة 9، بسكر الشباك، بحط تبدأ المراجعات الساعة 11، ما هيك؟ ما هيك بيعملوه؟ شو بيعمل بقفا الشباك؟ هو ورفيقاته الموظفات بيجيبوا الفول والمسبحة والتسقية وكذا، أكلوا خلصوا شبعوا، بدنا نشرب فنجان، أول شيء كاسة شاي، نشرب كاسة شاي، بعدين بدنا نشرب فنجان قهوة، إن شاء الله سمى الهريان. عم ياكلوا على حساب الشعب، على حساب الدولة. هذا الوقت كله، هذا الوقت للدولة، هذا الوقت للشعب، هذا يأكل مالا حراما. وإذا كان موظف بقطاع خاص كذلك الأمر، بالقطاع الخاص ولا بالقطاع العام الأمر واحد، لأن هذا الوقت ليس وقتك. بيجي واحد شو بيقول أخي أنا المعاش اللي عم باخده ما بيكفيني. مين قال لك تتوظف؟ طالما توظفت
فأنت ملزم أن تتقيد بهذا الوقت. لو كان أستاذ مدرسة، أستاذ المدرسة نفس الشيء. أنا كنت أحيانا أضطر أوصل متأخر قليلا، آخذ من الفرصة. أما إنه والله راح من عنا 5 دقائق أخي بالناقص، لا مو بالناقص، هذا وقت الطلاب. علما إنه أنا كنت أعطي بعض الحصص مجانا بفضل الله تبارك وتعالى، لأنه بيطلع لي 30 حصة كنت آخذ 33 حصة، فالثلاثة البقايا أخذهم بالمجان. ومع ذلك إذا راح دقيقة دقيقتين عوضهم. ليش؟ ما بدي آكل قرش حرام أو دخل على زوجتي وأولادي قرش حرام. فالمال هو أعظم مساعد على فعل الحلال أو فعل الحرام. أنت هالمال بين إيديك، يا أما بتصرفه بخدمة دين الله بنفعك ونفع عباد الله، يا أما بتصرفه للحرام، مثل اللي حكينا لكم قصته فجر الجمعة يمكن، ما هي يلي أخذ الجائزة بليلة القدر، درس الجمعة، أخذ جائزة بحفظ القرآن، وين راح صرفها في الحرام. يخرب بيتك، لك أنت أخذ مصاري على كتاب الله تروح تصرفها بالحرام. لأن النفس خبيثة، لأن النفس مريضة، نفس مريضة بالمعاصي والعياذ بالله. لذلك في مصاري، وين عم يحط المصاري؟ فيما حرم الله سبحانه وتعالى. والله يوم القيامة كل ليرة لحتى رب العالمين يسلخ جلدك فيها، يحميها بنار جهنم، يطبع بها على جلد جسمك حتى يفقفل والجلد ينسلخ سلخ والعياذ بالله. ليش؟ مال قد يكون حلالا وقد يكون حراما، لكن جهة الصرف شو عم تكون حرام والعياذ بالله. في واحد في معه مصاري والله عم يعطيه، أين يضع المال؟ يضع المال حيث أمره الله سبحانه وتعالى، ينفق فيما يرضي الله عز وجل. يعطي الفقراء، يعطي المساكين، يعطي الأيتام، يعطي الأرامل، بيساهم ببناء بيوت الله كذا. وين في وجه من أوجه الخير يضع هذا المال في موضعه. قديش في فرق بين هاد وهاد؟ قديش في فرق؟ للأرض للسماء. مثل ما في فرق بين الطهارة والنجاسة، في فرق بين الحلال والحرام.